السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم يا أخوان؟ يا رب تكونوا بألف خير ورمضان كريم وينعاد عليكم بالصحة والعافية. واليوم الحلقة الثالثة من تحدي أهل الوفا المليون. مرحبا يا حميد. لك أهلين بالغالي، أهلين أبو كيفك؟ أحمد. كيفك، شو والله أخبارك؟ ألف الحمد لله، أنت كيفك، شو أخبارك؟ والله الحمد لله رب العالمين، رمضان كريم وينعاد عليك بالصحة والعافية. أهلين وعليك وعلى الأهل بكل خير ومحبة إن شاء الله. آمين يا رب آمين. في داعي أشرح لك نظام المسابقة؟ مثل ما سيربح المليون عندك ثلاث وسائل مساعدة اللي هي استبدال سؤال، تخطي السؤال، أو حذف إجابتين. وفي كتير ناس انتقدوا إنه عم ساعد المشتركين، فما رح أقدر ساعدك. وأنت فداك بقى فداك أبو أحمد، وأنت فداك. وأنت ومعلوماتك حبيب قلبي يا أبو. يلا نبلش. يلا تفضل. السؤال رقم 1 ب10,000: ما هو اللقب الذي أطلق على سليم خضرة من جماهير نادي حطين؟ باتيستوتا حطين، رونالدو حطين، كاكا حطين، أو ميسي حطين؟ ميسي حطين. متأكد؟ آه. يعني ما باتيستوتا، كاكا؟ لا لا، نروح عطية ميسي حطين. وميسي حطين، وجوابك صح. وهيك بننتقل للسؤال رقم 2. السؤال رقم 2: من صاحب هدف الفوز على الشباب السعودي في الذهاب؟ هي المباراة اللي خلصت 1-0. سليم جبلاوي، طلال شومان، زياد شابو، أو جمال قاضي؟ سليم جبلاوي. ما طلال شومان أو زياد شابو؟ لا لا، سليم جبلاوي. جواب نهائي؟ جواب نهائي. جوابك صحيح. السؤال رقم 3: هناك تعليق شهير لهدف لحطين ضد الكرامة، هدف قاتل ورائع، من صاحب هذا الهدف؟ عمر الترك، سامر السالم، مروان السيدة، أو عبد الله جمعة؟ عمر الترك. عمر الترك. تذكر أي دقيقة إجى الجول؟ معقولة بالدقيقة الأخيرة؟ كنت قاعد ورا الجول أنا تماما. وجوابك صحيح. وهيك ننتقل للسؤال رقم 4. السؤال رقم 4: في أي نادي احترف عارف الأرغة؟ حصين البحر، دبل حصن، الأهلي الإماراتي، أو الشباب الإماراتي؟ دبل حصن. دبل حصن، جوابك صحيح. السؤال رقم 5: ما جنسية اللاعب بوربلي تشوبا الذي احترف بنادي حطين الرياضي؟ روسي، صربي، هنغاري، أو روماني؟ تشوبا كان روماني. متأكد؟ ايه متأكد. ما صربي أو هنغاري؟ لا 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 لا، روماني. جوابك صحيح. وهيك صار معك 50,000، ما بتخسر أبدا. سؤال رقم 6، 60,000: انتقل العراقي أحمد والي من حطين إلى فريق سوري، إلى أي فريق انتقل؟ الوحدة، الكرامة، الطليعة، أو الجهاد؟ العراقي أحمد والي. صح. والله الصراحة لأكون صريح معك، هذا الاسم ما انذكر من قبل عندي. ما أحمد والي بتذكر. لعب بالفترة اللي لعب فيها مع جمعة خضير عباس، فترة يمكن لعب معنا فترة بتذكر جمعة خضير، ايه. بس ايه، وأحمد والي أحمد لعب معنا. الاسم ما بذاكرتي، لا والله. هو شو هو في الهدف. شو في قلت لي وسائل تبديل مساعدة، في تبديل سؤال أو تخطي سؤال، تخطي سؤال كأنك جاوبته، يعني بتنتقل للسؤال اللي بعده. استبدال سؤال، بتستبدل السؤال. وفي حذف إجابتين. لا، تبديل سؤال. تبديل سؤال. وهيك لك الجواب هو كان الطليعة. الطليعة. ما عندي فكرة أبدا عن هاللاعب، أبدا ما عندي فكرة. هو الهدف من البرنامج بشكل عام إنه نقدم معلومة لا بالعكس، كثير حلو. وترفيه يعني بنفس الوقت. صح. هلا ننتقل للسؤال رقم 6، بما انه استبدلنا السؤال. في طريق لقب كأس الجمهورية 2001، من واجه حطين في نصف النهائي؟ الوحدة، الحرية، الاتحاد، أو الكرامة؟ بلشت الأسئلة تصعب ما؟ لا المعلومة عندي بس. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. فيني أحذف إجابتين؟ فينك تحذف إجابتين. لو إنه المعلومة عندي، بس معلش بس لأتأكد منها 100%. بضل عنا الحرية والاتحاد، وحذفنا الوحدة والكرامة. الاتحاد. جواب نهائي؟ نهائي إن شاء الله. متأكد؟ متأكد؟ إن شاء الله. جوابك للأسف كان خاطئ، والحرية هو اللي واجه حطين بنصف نهائي كأس الجمهورية قبل ما يصعد للنهائي ويقابل الجيش. نعم، يلا ما في مشكلة. وكتير كتير انبسطت بوجودك معي. لا، وتشرف. وأنا أكيد. أكثر أحمد الغالي. حبيب قلبي يا حميد، وإن شاء الله هيك نستضيفك لسه بحلقات تانية. شكرا كتير كتير لوقتك يعني. لك لا، مشكور أنت كمان، مشكور أنت على هالفقرة والبرنامج الحلو يعني من سيربح المليون، وأسئلة حطينية مثل ما قلت. الواحد لازم يعرف يعني بشكل عام المعلومات الكافية لنادينا. يعني هلأ مثل أحمد والي السؤال اللي سألني إياه، أنا والله الصراحة ما بعرفه يعني، بس صح، هو ما بعرف. لعب فترة كتير كتير قصيرة عنا، وعمل لك وقتها تصادف وجوده مع جمعة خضير عباس وقتها، وبعدين انتقل لنادي الطليعة. وحتى المعلومة للأمانة يعني أنا سمعان بأحمد والي، بس ما بعرف لوين انتقل، فبعد بحث وهيك عرفت إنه انتقل لنادي الطليعة، فحبيت أذكر هذا الشيء بالبرنامج. معلومة حلوة لأن نحن كجماهير الحطين. فهي المعلومات كلها يعني عم نحاول مثل نوثقها بطريقة أسئلة وبطريقة معلومات. أرشيف للجمهور، أرشيف يعني. تماما تماما تماما. وكثير كثير انبسطت بوجودك معي حبيب قلبي يا أحمد. وأنا أكثر والله. حبيب قلبي. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الحلقة، وشكرا كثير لكم. سلام. الله معك أبو أحمد، الله معك. شوف بعينك مهما صار.